سلام، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. البنات توحشتكم توحشتكم توحشتكم. جيتكم ب new look، new look، look جديد. قالك بدل ال look يحبوك، تحبوني شوية تزيدوا شوية بالزيادة. لا بالكم دائما نغلط، نحس باللي هادو عندهم جيوب وهما ما عندهمش جيوب. فهادو الحاصل البنات، راني جبت لكم سلعه جديدة، سلعه تهبل. غادي نصور لكم اللي نقدر عليه و le reste كي نخلي لكم ال numéro تاع الواتساب تاع ساره، نتوما روحوا سقسيوها. وراه كاين بزاف سيكان جداد. غادي نوريكم اللي قديت عليه، d'accord؟ غادي نبدل لكم بهاد الملايا. شوفوا، اقسم بالله العظيم تقولوا ما رانيش لابسه، تقولوا ما رانيش لابسه. خفيفة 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 خفيفة. هذه اللي يزوجوا جداد ولا باش تعيدوا فيها، ولا ماشي مشروط غير عرسان جداد، راكم عارفين البنات. شحال شابه. انا حاجة اللي عجبني شعري، على بالكم. شوفوا حبوباتي شحال شابه، وفيها حتى la taille 50. لباسه لباسه لباسه. فيها ال col هكذا فيرساتشي وزيد الالاستيك وما تكمش. كم عارفين ان هذاك الساتان اللي يتكمش ما بغيش. واش رايكم في شعري البنات؟ البنات تعرفوني انا ما نعرفكم. اختي ملايا فيرساتشي، انا غادي نديرها بدعية، نديرها ملايا، نديرها كلشي، راكم عارفين. بغيت نوري لكم موديل هكا برا، نديرها هكا فيرساتشي. زيفت لكلشي البنات اللي كانوا هابلين يقولوا لي ما تزيفتش الجزائر، ما تزيفتش الجزائر. انا نزيفت الجزائر، نزيفت لاوروبا، نزيفت لكندا، نزيفت لفرنسا، نزيفت لكاع العالم. مرحبا بكم البنات. والبنات كما قلت لكم الساتان تاعها تهبل، ما تضليش تحدي، غسلي ونشري، نفضي ونشري وعادي ما يصير والو، حتى les strass تاعها ما يصير لهم والو. غادي نسيي لكم واحدة اخرى ثاني فيرساتشي حتى هي هبلتني، غادي نصورها لكم ونمشي غادي. حبوباتي واش رايكم البنات؟ اللي يبغي الفراشة، هذا موديل فراشه. يلبسوه كاع les tailles، من la taille 36 حتى la taille 50، فيه حتى la taille 50 على خاطر عريضة كما نقولوا لباسه تلبسها وما تبانش la taille تاعك. الا كان عندك صدر هكا ما يبانش، الا كانت عندك الشك هكا ما يبانش، الا كان عندك العرض هكا ما يبانش، alors تكوني très à l'aise. وثاني بغيت نوريها لكم زي كيما هكا، هي ثاني البنات الاستيك وماشي اللي تكمش. عجبتكم ولا ما عجبتكمش؟ بغيت نقول البنات نقول لكم، بغيت غير نقول لكم البنات غادي نخلي لكم هاد ال numéro اللي دائما نخليه لكم لتحت، ال numéro تاع ساره. اللي بغى يكوموندي يدخل للواتساب ويدير screen vidéo على اللي بغى، الملايا ولا القش اللي بغى، ايوا، وسارة تعطيكم ال prix وتهلا فيكم. وزيد نقول لكم بلي السكن كاع اللي دارت لهم promotion، اي sac بغيتيه راني دارت لهم promotion، كاع شانيل، كريستيان ديور، لوي فيتون، كلشي راني دارت له promotion. غادي نمشي بصح ما تلحقونيش هاد الخطرة، ولا ما تحجبوا. تعرفوني نتوما، انا ما نعرفكمش. هاد ال survêt هبلتني والله، لا هبلتني، عجبتني وزيدت شريتها على خاطر ديت حبه ليا. البنات تقدروا تحلوها هكذا، تقدري تبلعيها. طويلة من l'arrière، ما جاياش coupée. والسروال ثاني ما شاء الله la taille haute، يزيد يطلع حتى الفوق. انا مخليتها هكا، تقدري تطلعي لقلبك ولا تقدري تهوديهم كيما هكا. وشابه بزاف بزاف بزاف. وهاد العفسة تاع هاد les fermoirs ولا les fermetures مش عارفه كيعيطولها، فيها الجيب كيما هكا، سروالها هكذا. السبردينه تاني مبيحه البنات، اللي يبغي السبردينه كيما تاعي ولا تاعي. هنايا تقدري تبلعي هذه ثاني البنات، نوريكم. شوفوا هذه ثاني fermeture، تبغي تخليها كيما هكا، تبغي تبلعي نصها وتخليها هكا، تبغي تبلعيها كاع، لا زعما تبغي حاجة مستورة تقدري تبلعيها. حتى normalement ال modèle تاعها يجي كيما هكذا. ماشي بشرط تخرجي بها برا، تقدري تلبسيها راجلك مدام. اي حاجة عجبتكم راني نعاود لكم باللي راني مخليه لكم الواتساب، هذا الواتساب اي حاجة عجبتكم تقدروا ديروا la commande من تما ونزيفط لكاع العالم. يا chérie شوفوا هذه اللي ما يبغيش les marques ولا يبغيوهم les marques originales، راني جبت لكم simple باش ما تقولوليش. وزيد كاع les survêt اللي وريتهم لكم و les tailles كاع فيهم حتى la taille 50 باش تكون في علمكم. كيما هذه راها تلبس، شوفوا فيها الجيب كيما هكا، وزيد راها اللي تبغي طويل هي راها طويلة، راه خاطر بزاف وليتو تعايروني سمس درتي la taille درتي الشرط منا وما كيجيب تجيبي لنا la taille grande taille، ها هي لا عندكم غير ما تشريوش. خاطر كي ما تكونش الحاجة تبقاو هابليني عليها، كي تجي الحاجة باش من بعد نستنكشف حنا هكا دايرين معروف. المهم فيها الجيب تاني جاي كيما هكا، في الرجل فيها تاني قلب simple. شوفوا assorti مع السبردينه، لا تبغي نبيع لكم حتى السبردينه، نجيب لكم les pointures sur commande. وحبيباتي ما فيهاش غير couleur واحد، فيها noir بال blanc وكاين ثاني ال rose بال blanc. دوكا غادي نسمي لكم ال rose بال blanc. راني نعاود لكم البنات اي حاجة بغيتوها هو الواتساب لتحت باش تكومونديو وتسقسيو على les prix. فهمتوا في راسي؟ الله يرحمنا. je reviens البنات، هذه ال rose اللي قلت لكم عليها تهبل مع la couleur تاع شعري مع ال rose، جاتني تحمق وعجبتني. كنت دايرة ندي noir بصح بالك بدلت رايي ندير ال rose. كنت نسقسي احمد يقول لي ديهم في زوج وسارة تخليني impossible. ما تكونش ساره انا نخون. فهذا الحصل la longueur تاعها هكذا، تقدري تلعبي ال sport، تبغي تمشي ال week-end كاش قهوة تقهوي، حاجة خفيفة بصح شيك، يعني sport بصح شيك، يعني شيك. فيها الجيب كيما هكا، تبغي تلبسي مع السبردينه كيما اللي قلت لكم. شوفوا كيما سبردينتي شوية راها باليه بصح معليش مع الرحيل وكاع راكم عارفين. ايوا وهذا ما كان، انا عجبتني بزاف. واش رايكم؟ وراها كبيرة، وبغيت نقول لكم بلي راه فيها حتى la taille 50، يعني تلبسيها مدام عندكم غير ما تشريوش. والواتساب راه لتحت، وزيد 50 ولاية وزيد كاع العالم، فرنسا، بلجيكا، كندا، امريكا، كاع كاع كاع، لندن. مرحبا بكم البنات. نزيد لكم اسمع يا حلو، ايه الجمال ده. البنات شوفوا هذه اديداس، تبغيو تلبسوها مع sabot ولا نعاله ولا سبردينه كيش ما تبغيو. انا راني لابسها دروك مع نعاله، فيها الجيوب ثاني جاية هكذا. كنقرب لكم باش تشوفوا ظهرها. عندك الجيوب وراها الاستيك، وفيها حتى la taille 50 مدام، فيها la taille وزيد الاستيك. لباسه خفيفة خفيفة خفيفة، و tissu تاعها قماش الاستيك. واش رايكم البنات؟ قلت لكم القش، وكل خطره تقولي له سندس ما خليتي وما قلتولي سندس هاي سمحتي، سندس بلعتي الصالون، سندس ما راكيش توري الناس، وليتي فنيانه ما راكيش توري لنا، كنتي توري لنا في تلبسي ومن بعد وليتي توري لنا في les cintres، وليتي كاع ما تبيعي لناش، وليتي كاع تورينا. الفائدة والحصول اليوم راكم شجعتوني وراني جيت ندير لكم فيديو. هذا normalement القش شريتها une semaine، وبغيت نوري لكم صوالح السلعة اللي شريتها هاد السيمانة. واللي يبغي يكوموندي كما العادة غادي نخلي لكم ال numéro تاع الواتساب، contactez-nous. هاد la robe بها بالحزامه نتاعها كما راكم تشوفوا، فيها حزامه هكذا وزيد الاستيك، شوفوا الاستيك. والسبردينه ثاني كما راكم تشوفوا، السبردينه ثاني نبيعها فيها jusqu'à la pointure 42. ال sac ثاني اللي بغي يدي la robe مع ال sac في ال rose مليحة للصيف وخفيفة، تقولوا ما راني لابسه والو. البنات نسيتو باش تقولوا لي مسحتي la couleur. c'est la couleur. المهم غادي نسيي لكم حاجة واحدة اخرى ونوري لكم. وهذه راها الاستيك فيها les strass من هنايا. تقولوا ما راكم لابسين والو البنات. Hello، la robe Versace البنات تهبل الاستيك. هاد la taille اللي لابسه normalement la taille 42، بصح كاين 40 من 36 jusqu'à 42، و les tailles فيهم الاستيك. اي حاجة عجبتكم البنات انا نخلي لكم الواتساب. هذا الواتساب صوروا la robe اللي عجبتكم وبعثوها، مرحبا بكم. شي لبست لكم couleur واحدة اخرى ولا جايتني تهبل مع السبردينه، ها جايتني assortie. تبغيو تديوها مع ال sac، تبغي تلبسيها مع حاجة واحدة اخرى bien sûr. فيها هاد السناسل هذا البنات. راني جبت لكم la robe la couleur واحدة اخرى، الاولى اللي وريتها لكم في ال vert، وال vert la tendance، وهذا ثاني beige beige، بصح ما فيش. انا normalement في رجليا عندي سيلوليت، بصح شوفوا القماش نتاعها خشين، تلبسيه مع العاله، تبغي تلبسيه مع السبردينات، وتلبسيه مع اللي بغيتي. وجاية الاستيك كما راكم تشوفوا، هاي هذه الاستيك فيها اكسسوار هنايا تاع فيرساتشي، وهنايا design ثاني تاع فيرساتشي. بغيت نقول لكم بلي كاين سبردينات تقدروا تلبسوها معاها. هذا شوية gris ما جايش باج، بصح تنجموا تلبسوها. انا 39 ماش عندي disponible، عندي ما كانش، بصح نجيب لكم كاع les numéros. C'est pour ça ما لبسهاش دروك على خاطر هاد اللي راه عندي 38، و la qualité تاعها top. شوفوا ما فيها لا الكولا لا والو، الخياطة نتاعها ثاني top. البنات واش راكم غاية لاباس؟ عرفوني انا ما نعرفكمش، سبقت شعري والله الله ورصاتي في ال noir. البنات هاد ال sac Fendi و les sacs اللي راهم عندي في الحانوت كاع راني دايرت لكم promotion promotion promotion. وهاد la robe راها وريت لكم les couleurs، وراه كاينه ثاني في ال noir، جاتني تهبل. تقولوا كاع مانيش لابسه خفيفة، وقلت لكم الاستيك. ايوا البنات قلت لكم la couleur اللي راه باقية التالية ال noir، ودرت معاها sac ثاني كيما هكا. و les sacs اللي راهم عندي كاع البنات راهم promotion. البنات rebonjour، ويلا صورت لكم بديت لكم في الحانوت، وجات واحد la cliente قالت لي روحي لتحت في الصالون هذيك اللي شفتو كيفاش مانيش ندير لكم الفيديوهات، خطرات نبدي خطرات ما نقدرش نكمل. المهم هاد الخطرة اللي وعدتكم باش نكمل لكم هاد الفيديو، جبت معايا الشي وغادي نصور لكم هنايا. فهذا الحصول هذا ensemble فيه la jupe كيما راكم تشوفوا، فيها la doublure من علي عليكم شوية ايا وهذا ما كان هذا ensemble la jupe élastique وال pull ثاني الاستيك. البنات اللي جبت لكم une robe جديدة مع الصالون تاع على حساب الصالون تاع الصالون كلشي راه خضر. المهم سنوري لكم فيها la doublure، une robe ماشي متلاصقه هكذا، وفيها الفوقاني تاعها يعني ماشي transparente، تحتاني لابسه la robe و la robe تاعها اللي تجي deux pièces. بغيت غير نوري لكم، والفوق هكا تجي bustier يعني سبيتات. اي حاجة عجبتكم البنات غادي نخلي لكم ال numéro تاع الواتساب، اي حاجة عجبتكم صوروها وبعثوا في هذا الواتساب، مرحبا بكم. البنات شوفوا هاد l'ensemble هبلني، راكم عارفين اني نبغي ال blanc بال noir، pantalon noir جاي كيما راكم تشوفوه، pattes d'éléphant la taille haute هكذا، والشميز ولا ال pull ولا مانيش عارفه جاي مثلا هكا مع ديال في الظهر. بصح اللي يبغي يلبس هكا تحته pull يقدر يلبس pull تحته. هذا ensemble مع بعض، ما نقدرش نبيع الفوقاني وحده والتحتاني وحده، ce qui fait هذا راه ensemble. البنات. غير هنا راه يبان ها؟ صبعك صبعك. البنات قلت لكم هذا l'ensemble يهبل، انا عجبني، وهذا اصلا غادي نديه ليا انا. Chic و sport، حاجة شابه وزيد sport، تقدري تلبسيها يكون عندك عرض par exemple، تمشي تتعشاي، تمشي تفطري، يكون عندك ماشي ديري قهوة في بلاصة luxe. Alors ال pull جاي كيما هكذا، هذا déjà هذا puisque راه à la mode عندنا حنا في تركيا، ثاني في الفيزو، وكاين غير couleur وحده يجي غير في ال noir، ما فيهش les couleurs البنات. هذا كولون راه élastique، و le haut ثاني راه الاستيك. انا راني لبستها la taille 38، وراه assorti مع السبردينه البنات، اللي يبغي السبردينه هاي دي نوريكم السبردينه. السبردينه تقدري تلبسيها مع السبردينه، جايتني ensemble يهبل. البنات انا جبت لكم كلاسيك، عشاق الكلاسيك اللي ما يبغيش ال simple، انا جبت لكم ensemble خفيف وزيد الاستيك كما راكم تشوفوا. تبغي تعقديه هنايا، اصلا هو يليق تعقد هكا، ما يجيش هكا محلول، يليق تعقديه هكذا. السروال la taille haute وزيد الاستيك، فيه جيوب كيما هكا، والشميز راها هكا طويلة بالتالي القماش تاعه يهبل. غادي نعاود لكم البنات، normalement هذا ما جبت معايا، راه كاين صوالح اخرين في الحانوت. اللي يبغي يسقسي على les sacs ولا على اي موديل بغا يبعث في هذا الواتساب، غادي ت répondi عليكم ساره. commandez اللي بغيتو les sacs، كلشي راني دايرته promotion. دمتم في رعاية الله، الحمد لله، بغيتكم موت عليكم.